الحمد لله الذي أنعمنا بعقيدة أهل السنة والجماعة، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وآل بيته أجمعين. اللهم ارحمنا بحرمة القرآن وبحرمة محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم احفظنا من شرور الفاسقين، اللهم احفظنا من شرور الحاسدين، اللهم احفظنا من شرور المنافقين، اللهم احفظنا من شرور الضالين. اللهم ارزقنا عقائد السنة والجماعة، اللهم امتنا على عقيدة اهل السنة والجماعة. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين الشريفين مع الأدب والاحترام. اللهم ارزقنا زيارة حبيبك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يقظة ومناما. اللهم عليك أعداءنا وأعداء ديننا وأعداء مذهبنا وأعداء مرشدنا وأعداء تلاميذنا وأعداء أحبابنا وأعداء ذرياتنا بحرمة سيد الأبرار صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، خصوصا مسلمين فلسطين والكشميريين والعراقيين والأفغانيين والباكستانيين وغير ذلك من الممالكة الإسلامية. اللهم اهلك عدوهم وعدو جميع على الإسلام. اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحاجات جميع الحاضرين. اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المؤمنين، واخصص من بينهم حضرة علامة سيد شاه تراب الحق دامت بركاتهم العالية وجميع علماء آل السنة والجماعة بحرمة سيد الأبرار صلى الله تعالى عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه تعظيما وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا